يا الله، اللهم صل على محمد وعلى محمد. استوني جيت من الشغل، نفتح الطيور. طب هذا اللي يطيرن وارجع وياكم. هاي كلها فتحتها حتى الغربة نطيرها. صعد. يا اخي نطيرها وارجع وياكم. هاي طيرناها الغربة والقديمات مالتي. مشيتها نشة قوية، ما متفرق لهم والله. هاي جاي اطيرها 10 دقايق هيك واروح. بحر واحنا اثنين، يلا بالعافية. ولزمنا واحد وقت البحر هذا. روحنا اثنين، روحت زبير ودار. ما اعرف صار له اول شهرين عدان شاكله. هالحالة ذاك اخوه وش بيه ذاك شاكله عايفه. ففتحت وقت البحر يصعد ينزل ما عليه شي. قلت انا طير ويطير وش علي. اجي طيرت كان عندي 4-5 صعدنا بالعالي. صعدين هنا وياه. احنا مو صعدين بالعالي، هو صعد وياهن. ساعتين مثل هنا مالات وراح سلم لي. يلا هاي هي الحمد لله والشكر. وزبيري هيك فاتحة ويطير. نزل جوا حكيت لي لقمة ورجعت صعدت. ما رجعت صعدت. سمعت صفوة لقيته بس اسوى هذا النزل. والله صعدت لقيتها مسويها. باوعت لقيت وراها العمارة. هاي شوفوا العمارة بالتقالية. اي هاي شوفوها. فالوراك شو ما اشوف اني. هو ظل يتلعب هنا وقع اكو ابو حمر يطير هناك. يمكن جيت علي بعد ما رحت لاني. يقول ايش اسوي لك. ايه الله اللي يعوض. وهذا مالي رجع نعالج بيه الدواء ما ادري وين. ما خليته هسه شوفوا وين. طيرة مريضة كانت وحدة معتن. هذا الدواء والله خوش دواء هذا فعال. اكو طيرة هذيك بعض هذيك فوق هيك مريضة جبتلها سلختها حبايتين صار زين هسه. وضعيت احسن من قبل. هسه هذا من والله بحطيته حباي شوية احسن. ساعة شوية مزرقة وحدة حتى واتر فك وياهن. خوش فحل هذا. جوعان تدب ناكل. هاي مقاصيص خوش طيور. المقاصيص ما شاء الله خفافها زين سحبتهن. يعني انا ما عندي صبر على الطير. شو اعطي جنح. هاي مقاصص. هاي واحد. هاي 2. هذا 3.
لأن مو مقاصص، سحبت جناحن خليتن بس خوش طيور يعني، على سحبت سحبة قوية صعدن وينزلن حتى يقمزن. ذاك خدعنا، ذاك عبالي خوش طير، ذاك صدامي، بس الظاهر ما مخرجينه، الظاهر هيج ان طيرته حاط والله. بعد قمت ما طلع وياهن، من حاط قمت ما طلع وياهن. هذا الغريب. راح قبر. الورفة اللي فتحت وياهن وينه؟ هذا هسه طيرت وياهن. ما احس بطيور قليلة، سان مو جاي يجيب 5-6 فما جاي اركز بالطيور يعني، ما حافظهن. راد اسبوعين يلا احفظ شكولتهن. هسه القديمات يعني مو قديمات كلش يعني، اشتريتهن بالبداية حافظ اشكالهن، بس الجدد ما جاي احفظ شكولهن. هاي ما شاء الله طيارة رهيبة. وختها بنفس الحالة، ختها وينها؟ ليش ختها باعوها؟ ان اثنيناتن مسحوبة ذولتهن، هاي هي وهاي ختها. جاكنا بهالفلين والله شيل عن قلبك. ساعد بن شوية كل وين شباب؟ لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة، يرحم والديكم. سووا لنا حافز حتى نصور لكم، يعني قناة حيل ميتة. هالفحلم كل شي ماكو، شي الزوج هاي مطرد وراها عايشة. هسه خليهم شوي اصفي الطيور، بس خلنا اوقف فوق، اوقف لفد 30 يطيرن شوي اصفيها، يعني ما يطير شلعه. صار الشايب احسن عندهم، ديما طيار احسن من هذني. هذا زمنا ثاني يوم فكيته ويطير. يلا شباب الشحن راح يخلص اللي هنا ونقطع وياكم. لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة، يرحم والديكم. أكون ممنون منكم إذا تخلون لايك واشتراك بالقناة وتعليق مثل وجهكم. إلى اللقاء، نلتقي في فيديو جديد إن شاء الله.